الجهوية والسيدة عزيزة اللي استضافتنا اليوم في مكتبتها العمومية. يا كماني يا أنينا واحتواني، قد رأى برهان عشق في كياني، حيث كل نبض يهديه اتزاني، قبل أن أنجو بنفسي عند نوتات النوى عمدا رماني. يا كماني، هل ترى صبحا حزينا هام في النجوى يقينا، ضاع لحنا يرقص الدمعات فينا، علنا نسل ثواني. يا كماني كلم العود الشجية، قل له يا عود هل أبصرت وحيا آدميا، يصفر الأنفاس عطرا نرجسيا، يشرب الألحاظ نورا قرمزيا، يملأ الأكوان سحرا سرمديا، يسقط الأحلام بوحا في يدي. يا كماني، قد ظننت الهجر ممنوعا عصيا، خاب ظني ضاع فني، شت ذهني شذ لحني. لا تسلني، لا تلومني، كان صوتا كل اقتداري يغني، بات صمتا يسرق الأوتار مني. يا كماني، آه من خل تخلى، آه من بين تجلى، آه من وال تولى، آه من ماض سيبلى، آه منها كل ألحان الكمان. مشيت الدرب لا ألوي ربيعا زاهيا أخضر، وصوت الأرض تغريد، صباح الخير يا سكر، أهذا أنا أبي بلدي، أصوتك ضاحكا أمطر، تعودنا بأن نبكي ونشرب جرحنا قهوة، ونعصر آهنا أجانا، ونسرع حلقنا ثورة، ونشكو دائما أكثر، أنا أكبر وهذا الجرح يؤلمني ويقسمني، ويذروني رمادا هائما وحريق، ولكني على وجعي أكابر باسما وأفيق. أنا العنقى، أنا الفينيق، أنا أقدر. شكرا. لي ما لا يعد من أصناف الطير في القلب سافلة، ورأي مغفل، وانتظارات حمقى على تجاربي شاهدة. لي وقوف ثابت على ذمة لا شيء، وسراب على الكلام على كلام الليل، وتحية الصباح وضحكة ساخرة لفؤاد أصدقه لما يسيل من همسة واحدة، وقريحة أيقظتها باكرا لأسرها على خبر فقد تبت وسالت أسفا على حكاية
فارغة، لي سمعة شيدتها طبائعي زمانا. آه كم نخرت تحتها أظافر الأرض الشامتة، ولي روضة من رياض الوجد في خافقي كانت مأمنا للعصافير النائمة. لقرن من الوقت الجحود اقتسمناه نصفين، وعزائم مكتظة الأشواق تسبقها عاطفة قاصرة، لحراسة في البلاد شديدة النقل دقيقة النشر، تطوعت لوجه الله كدت أقول في الناس قاطبة، وصنف واحد فوضته على رأس القرن وقدمته على القافلة، لكنه تسرع في السير حتى كبا وأرغمني أن أقلب في غباوتي وأصدق كل فكرة كاذبة. هو مرثية بمناسبة مرور عام على وفاة أمي رحمه الله، وطار مع الملكين الحرير. ذكرتك أمي وإني خبير وأدري كذلك ماذا يدور، فللموت وقت على الناس يأتي، وإن غاب لابد حتما يزور منازل لا فرق فيها، ويرد الفقير سوا والشهير. فكم قد رأيت الوجود سرابا وما قد حوى في التراب يغور، وتبعث كل الخلائق طوعا على سطر بد عليه العبور. فما اختار يوم المنية إنس فشيخ وكهل وطفل صغير، وصاحب جاه وخازن مال وحاجب قصر وذاك الأمير. وإن عمر المرء وازداد دهرا فمرساه أين يجر السرير، فعائلنا في المدافن ترسو فإما تضيق وإما تنير. من الوقت مر علي زمان تخططه في الثنايا سطور، فليتك أماه تدرين مالي رحيلك أضحى إلي يشير. فمذ أن دفنتك هان علي متاع الحياة وذاك السرور، وما إن تواك التراب أضاء لك القبر منكر ونكير. وإنك أماه تخلصت سهلا وطار مع الملكين الحرير، فبعدك أمي تضمر عصري ومات من الناس جيش غفير. كأني أرى خيبة الناس تجري ويجري كذلك بعض النشور، وبعدك أمي تبعثرت عني كأني إلى العكس خلف الأسير. فجرمي نحيف وللريح غدر، دعائك أمي دعائك غاب وحالي عسير. وبعدك أمي اكتفيت بصمتي وإن نزف العين دمع غزير، ولكن لم يجدي بعد البكاء، وإن طال العمر فهو قصير. شكرا. مساء النور جميعا. نزهة. المطر نزهتنا الفريدة في الآفاق، أنا لا أحدثك وأنت لا تصغي، فقط يبللنا المطر العاجل. وهاد هنا العالم وقد تدلى على شرفتي أبيض ناصعا يفرق نعاسا بالخا خلفته المنامات القديمة في دمي، وكأني بالشمس تفرش مهادا لروحي، مددت يدي فعادني بصر طفيف، وانسكبت في بقعة دافئة حيث الأحلام بسيطة والمحبة وتر مشغول بالسؤال. أشواق كمن يتقاسم مع الغريب أشواق الرحيل الطويل، ينظر إلى الحقيقة في السماء عارية كأول الخلق، يتذكر أن له أحبة هناك لكنه ينسى طريق الرجوع وحيدا. همسة لم أحزن، لكن الوردة تحدثتني فقالت ها نحن في منتصف الشتاء نشكو ما تشكو البلابل في الصحو ونمضي بلا فرح أثير. حيرة المصابيح العالقة بنظراتك من أطفأها قبل أن أراك؟ من بعثر هذا المساء ببابي تراها يداك؟ خيال الوردة في خيال الوردة سهول ممتدة أشجار ووديان لا تنضب، لكنني أخاف يا أبي إذا جاع الذئب والقلب أعزل.
حنين، نتبادل الوصايا أزهار الغياب الصامتة، ونشتاق بلا عتب خفيفان كطائري خطاف. إصغاء، لم أذهب إلى الغابات المطيرة غير أنني كنت أصغي إلى العاصفة. ماذا لو توغلت أكثر في الحس أو تاه أحدهم في غفلة من الريح؟ خوف، عين ترقب الساعة وعين على الأقفال تحرسها. بعد قليل سيسحب الوقت سجاده وألوانه ويركض إلى منعطف الشارع يتابع نهايته البطيئة. المروج النائية، هل يعلم الربيع أننا محاصرون هنا؟ والمروج النائية، يا الله، من سيخبرها؟ منام، في المنام يستيقظ العالم المنسي نحيلا، تجره أشبال مراهقة إلى أقصى البراري حيث تنقرض السلالات في صمت مخيف. نبوءات بعيد ودد لم تمد الأرض به، كان قديما لكن شموخه عجبني. هذا وتد للخيمة أضربه لو شاءت راحلتي، أو أسري به بين النهرين لتسكنني الزرقاء، أو أرمي به بيداء اللغة لتسير العير بلا تعب نحو الصحراء. وتد نادتني الخيل أن يضرب أوتادا أخرى، وأنخ راحلة أرهقها البحث عن بعض الماء. هذا مرج، اخلع برنسك، أكلته الأردة، وتمنطق هذا الفستان، وانظر كم تبدو جميلا حملا أبيض في البستان. نادتني الريح أن حطم أوتاد الخيمة، إن رياحي تتقن كيف تزورك فيها، تحفر أروقة للثلج تفرغك تملأك عواء. أصمم آذانك قالت راحلتي، واحمل أوتاد الخيمة واتبعني، إني أعرف أي الوديان أختار. هذا واد للريح يراودك، فتمسك بعصاك لتنجو، تلك آيات النفس تصبر كدنا أو كاد الوادي بنا. هذا وادي ذي زرع ألقيها عصاك، تينع أزهار البرية في يسر، واضرب أوتاد محبتك للريح تراودك عن نفس لا الأنواء. ما هذا الوتد المنصوب؟ قالت للريح قانتة وغاب غواء، كان يحمل روحي نحو المقبرة الجوفاء. بساتين الأثر بحكم الشوق إلى مدينة طوزة، عندي مدة ما زرتهاش، أستعير فسحة للروح بين عبيرها، علها تصل القوافل قبل أن تدري الرياح صهيلها من بساتين الأثر. أستعير فسحة للروح فيها لا أريها رقصة المرجان بين أضلعي، لا أريها رقصة دمع يعانق ظله بين الخلايا الواجفة، لا أريها أنني قد أمعن بين خطاها باحثا عني وعن بعض الصداقات القديمة، لا أريها أنني قصب السباق أنتشي تحت صهيل الخيل تيها. فخذيني في رحابك وازرعيني من جديد لأكون واحة حبلى على حبل الوريد. أستعير فسحة للوقت أشتد من شوقي عليها، أعلن قد أقتفي أثر التوهج في عراجين
رؤاها ثم أشتد علي وأقول لحبيب الواقف فوق رؤايا إنني رتقت غيمي وكتبت فوق فاكهة الكتاب أنت في السر وفي الجهر هوايا فاجعليني نخلك يحمي بساتين الأثر. وشكرا لك. لو عاد حتما يشارب جليد القلب ستعود لهفة الضوء من هدأة الليل يقطف لحظات الصحو ويترك اللهيب يلتهم كل الوعود يقطف تفيض غزلان الخطوات في صمود أضناها ألف ذل وذل على أطراف تشبه تفاصيل الريح في الأفق ترتقي العيون من غربتها راكدة تحمل حلما جليلا ثم تحط على جناح ماكث تحت براثين الأشياء المشفرة فتلك الأشياء فوضى تسكن فراغ آخر الليل يستديم قلقها ثائرا بين نقرات الدلع المشتهي وصفاء السريرة تتساءل لو عاد متسلقا زجاج القلب هل يضمها كل الليالي لو عاد منهمرا كالمطر الغزير هل يلامس حوافر غفوتها لو عاد حتما سيباغت شغفها حتما سيعود يلاتف باقات الورد كم من زهرة قفزت من حلم الفراشات تشكل فرحا ضائعا تنزع رسم ملامحها الحزينة لا أنينا ولا غيمة معتكفة ماذا يعني أن تهزم روح الوقت والمواعيد في سبات متثاقلة إنها أغنيات مثقوبة باردة تغسل أوراق الورد توقظ منارة ليلية تتوعد بالجنون ينهمر الهدوء وتضيع النظارات الغامضة كلما سكبت عطفها إلا وكتمت هواها ترى هل تسترق جمر القلب بقبلات حرة وهي تتلهى بنبض البياض من لون الضحى أما زالت ترغب بخيال ممتد في زحمة التائهين العاشقين الآن أودعت أسرارها في سرداب مصباحه سراج وهي تفترس المواويل العارية على حافة الجسد في رحاب الأحلام تتساقط رغبات النجوم وتتجول الحواس زهدا ورشدا لو عاد حتما لكل ليلة في رسم الوجود يرتع العزيز على رموش نشيد الحب نجمة مذيئة على خدود الزهر كلما أغلقت الروح نوافذ الظلمة مددت السماء مسامها وهي تعانق الأضلاع تحت قطرات الضوء العشق بالعشق ما ارتوى أضاع عناقه في ترجمة الشجن وأمام الفؤاد تناثر خجلا وتوغل في النبض يلتمس هرولة الألوان في الغصون الخضراء سيعود يسقي زهرة الخريف يلمع كف الورقات من في طيها حول خاصرة البوح أسرير كأقدام الخيل تستعيد الحياة من وصل الأيام تتصاعد منها شواهد الأنغام تشاغلها في لجة الأوهام نشرب قهوتنا على مهل لنا من الوقت ما يكفي لنوزع
السمات مختومة بأسماء مستحقيها، ونعلق على صدر الممثل قلبا يدق حماية له من خمرة التصفيق. نشرب قهوتنا على مهل ونرحب بخط الوصول الذي يحيينا ويعتذر على التأخير. نشرب قهوتنا على مهل مثل الساسة لا شيء يجبرهم على احترام مواعيدهم، فنحن ساسة أنفسنا لا نطمع إلا في هدوء الوقت، ونسد الطريق دون قصد عن حفاة الأحلام وصناع الضجيج. نشرب قهوتنا على مهل نلعن السرعة المدوية والحظ السعيد. جعل المعلم يرث التلميذ والجندي يرث الملك. لا نخطط للحب والشكر والاعتراف كما تملي أساطير النجاح، بل مثلكم نتلذذ الكذب ونختار العزلة قصد تغيير العالم. نشرب قهوتنا على مهل لا شيء يشغلنا لا شيء ينتظرنا. لانضباط المنشط الأنيق للوقت، لا رهبة المطار لساعاته الناطقة، لا أسياد لنا لكي نسابق الجميع لتحيتهم. السلاحف الحكيمة تمر على مجلسنا بتفاخر، تنصح نادلنا وملاعق سكرنا بشعار بالعمل نكذب الشائعات. نحن هنا أيضا نشرب قهوتنا الرابعة على مهل ونكذب مثلكم الشائعات. يترشف عمرنا بشفاه دينية تقربا لقصة الخلق الأولى. على مهل يسلم، على مهل يحارب، على مهل ننسى. نكذب مثلكم بصدق، لكن لا نقدم الحقيقة موثوقة بدعاء الشيوخ. لا نمدح الشيطان ولا السلطان، لا شيء يشغلنا غير يد الوقت تقطع سيف بلادتكم فلا تذكرونا بخير. نحن دوما نشرب قهوتنا الرابعة على مهل. لا أحتاج هذه القلوب الصدئة كي أعرف المشاعر الذهبية، لا أحتاج الشك كي أغادر أحبتي، فيقيني كون الحياة مجرد فسحة يحميهم ويحميني. لا أحتاج صمتك الجريحة كي أصنع الكلمات المداوية، ولا أحتاج حبك الملائكي كي أفلت من رغبات الأرضية. فأنا لست بابن عربي كي أختار من أي العبيد أكون. لا تصرخ في وجهي أيها الشاعر بدعوى إيقاظي، فأنا جئتك كي أستمتع بسوادي. أذكر أني كنت أحتاج عينا واحدة لأراك، فلماذا اليوم تبذل كل حواسي لأرى ظلك فقط؟ أحبك أو لا أحبك، في الحالتين لا أملك الدليل. لنتفاوض مثل الساسة، من منا يذيع أخبارنا ومن منا يكذبها، من منا الطبيب ومن منا الغريب. وشكرا. المرأة نصف الدنيا، المرأة نبع الحياة، والنصف الثاني يتكون في أحشائها وينمو في أحضائها. أما إذا استغنى وطاع وتجبر فأول من يغدر بها. الآن عندي تحية للأم، أمي كلمة قصيرة. أمي كنز غير عادي، وهي كسور البلاد، تذود عني تحميني من كل الأعادي. أمي كنور الضحى في الربا والبهاد، أمي رمز العطاء والرشاد، أمي عيد الأعياد، وبأمي كم هام فؤادي. تونس عروس المتوسط، أنت تونس الأنس
يا وطن، موطن الجمال والعز والمجد الخالد، موطن الجود والكرم وأورودة الخلد في سمع الزمن على مر الأيام والحقب، وآمال وأحلام عذاب تزهر وتنمو بخاطري، تراوح وتطرب مشاعري. يا أم المدائن يا وطني، يا مهد النضال والأبطال، إليك تشد الرحال عبر الأجيال، وأنت يا تونس الأنس أروع بسمة على ثغر السواحل، وأنت ذره الفريد في تاج المتوسط، وأنت لنا أعز نعم الخالق. فيك راحة وزاد المسافر، وفي رباك الخضر يسمو خيال الشاعر العبقري، ويحلق عاليا ويطير نحو قمم الخلد، وينسج أعذب الكلام والأساطير، ويخطط ويبني للغد المشرق المنير. اسمك بأناملي تسابيح وتراتيل، وشد البلابل في الأصباح وعند الأصيل، ونسيمك العليل تراك الغالي المسك والتبر، وصراؤك الكبير في أولادك الشهوب، وأنا يا تونس الحبيبة يا وطن الخيرات والطيبة، أنا يا مدائن النور والعبير في ظلك الظليل يطيب للعيش والتفكير، وفي حماك لبنيك نعيم الكون وأجمل إكسير. وأنت كجنة الخلد للقاصي والمكفوف والفقير، وأنت الحب الكبير للكبير والصغير، للمشرد وعابر السبيل، وماءك العذب للكل سلسبيل. يا تونس يا رائد الفريق، لكل أمل فيك بريق، والفكر فيك وفيك أمن وأنس الطريق، والفكر فيك رائد كالطائر حر طريق. تونس عاصمة الشعر والفنون والثقافة والمثاقفة في إبداع وأصالة وترافة، يا تونس الورد والود إليك تحياي على المدى، واعتزازي ممزوجا بخالص الورد يا أغلى من الروح عندي. لوحات سأهديها إليكم وإلى الشعر، سقيا يا مطر للشعر، سقيا سقيا لهذا الملأ العاشق للحياة، سقيا لكلمة تضمئ الروح للهوى الطام، سقيا لأرض قد ضيقها الظنا، دمعت غصونها بلوعة الأحزان. لوحة ثانية، آدم لما ملك سر الحرف امتلك شفة من نار وتكلم، آدم لما ملك سر الحرف امتلك شفة من نار وتكلم، نطقت بالسر لواعجه سر الأسرار، الكلمة هي البدء وفي نبضاتها كينونة ووجود.
لوحة ثانية، ورقة بيضاء، ورقة بيضاء مطروحة بلا معيار. المبدع، المفكر، العالم، الفنان خط عليها كلماته المحكمات. كالشمس أشرقت الورقة، صارت بقاء وذياء في كل مكان وعصر، سيقرأها أناس وفي كل لغة ستتلوها أجيال وأجيال. فراشة، فراشة على ورقة المطاط حطت، الأضواء ساطعة تقبلها، والألوان من حولها غبار يتمطى بين الخضرة والسواد. أشعة الضوء ما بين الظلال تربد وتنتشر على الورقة، رسم فضاء رمادي السمات. هو حياتنا الآن وهنا. جميل. معزوفات الوردة. هذه الوردة في ملكوتها ترفرف الروح فراشا يرسم في جسد القصيدة ربيعا يختلف تماما عن هذا الذي نعيش. في ذات عاصفة تكسرت الوردة، تهشمت لآلئ ذوعها، فكيف السبيل الآن إلى تشكيل الوردة من جديد؟ كيف السبيل الآن إلى تشكيل الوردة من جديد؟ جميل. لهذه الوردة مع الليل حكايات، لهذه الوردة مع الليل حكايات. لما كانت الوردة تعد للنحل رحيقا، كان الليل ينسج خيوط توحشه ملتفا في رداء الصدمات. نضج النهار فتفتحت أضواؤه في ذات قيامة، كتنين خرج الليل من سدوله أو من سدول كهوفه مكشرا عن أنيابه، أراد أن يقطف الوردة ولكن هيهات هيهات. أنا في قدس يباح بذيل صحيفة، هديل هديل أجرحك بيروت، يهان بذات أثيمة، رحيل رحيل أدمعك دمشق يراق بنصرها تلك، رحيل رحيل ألف تولي ألف تحل بليل كئيب نعانق سديمة، اضطهاد وحرقة وليلي أشجف ما كنا جف في كفانا انتحارا، على شفاه غوان طفيد اشتياقا، على خدك أمي وشم جريرتي، ترفض عرضي ترفض جرحي وعرضي أمرك يداس احتقارا، على نهدك أمي وصمة عار فنبع حليبك يراق ازدراء، أن ارتضينا أن ارتضينا برحمك قدس حشرنا ارتجافا، ضباب سراب فجر يحاكي مر الصحاري، أيا ليب الملوم أترجف قدس لعرض انتهتك، أيا هدم اللذات أكأس نبيذ، زوافر مجدي تراني وقايض، دثريني دثريني عروس المدائن خلف قبابك، على خسرك أيقونة عذراء، سر احترافي الغزل في أروقة المحضور، بغزة بغداد أرض الجنوب خياما ضربنا أقمنا مراسينا إثم
ورس عروبة، سكارى سكارى نرشف نشوة، دماء عمومة، حليف المجازر نواهض قومي، رفيق المذابح نظائر أهلي، مجازر صبرة قانا تكريد، وجرح الجنوب تمخض انتصارا، طيور الظلام مدائن عشق ضريح عروبة، نواهس حلمي ندوء خيانة، تعرى احتراقا لسان العروبة، رحيل رحيلي بمصر الرسول امتشق براءة صغيرتي، بمصر الرسول رمس صغير يقسمني الدمعة الحارقة، صادر خضروفة أباد صف أباد صراخة، بمصر الرسول نحر طفرتي على أفواه المشانق كشاة قفية، هديل هديل احتراق وظلمة في جمرة اليأس احترقنا، حبة زيتون على أكف الغاصبين بدرنا، على أكف حبة زيتون على أكف الغاصبين بدرنا، في مضاجع المعاهدات انسحقنا احترقنا، دروب الأماني أرضا هتكنا، لمبكى اليهودي سجدنا خوفا ورشفة ركعنا، صلاة أقمنا انسلخنا اعتكفنا، حداد حداد غربة تفتت نسبي، تعيق النمو نمو جذوري، من تحت الركام فؤادي ضرير، أسير الخنوع خنوع العذارى، عذارى نبوة عذارى نبوة، تذيب الجريدة جريدة الغروبة، رحيل رحيل، أيا لهب البتهات، أيا انصهار الدمع على مقلتي، أيا خليل الإله، أيا كريم الإله، أيا حبيب الإله يا محمد، أناجيكم أحبة ربي، أناغيكم أناشدكم خبزا قطرة ماء كتابا وحبة زيتون تحاصر نهد الأماني، لتسدل نهرا على كتفي وصيفا يجدد عرس النبوة، عند احتضار المآثم، عند احتضار العزائم، عند الرحيل رحيل الغزاة غزاة المدينة. الحقيقة هي تحية من الجريد لكم جميعا، أردت أن أختم بها، وهي قصيدة ألقيتها في مدينة الثقافة سنة 2019 بمناسبة يوم الجهاد، وعنوان هذه القصيدة الجريد يتكلم عن نفسه. أنا عندي من التاريخ ما ينهي الحكايات وما يجلي البدايات وما يضفي على الأشياء إحساسا بروح الكون، أنا من كنت في البدء فردوس الأساطير، مياها للصبابات ونورا في المتاهات، وكثبانا من الأحلام بالأشعار تقتات، أنا عندي من التاريخ ما يغني المجرات وما يعلي المقامات وما يجعل من الآهات إنشادا وتسبيحا، وأصوات التباريح وأشعة من التقوى يصارع بحرها الريح، أنا لطف الفراشات وتطريز التواشيح، أنا سر الغوايات، نخيلي كله الأقلام كم خطت روايات وكم أهدت إلى المعنى من الوجدان أبياتا، وأفنى الدهر من أفنى ولكن الجريد الحي لم يفنى وما مات، أنا عندي مع التاريخ صولات وجولات من الكهف البدائي إلى حقل العشيقات، صهيل الخيل والأشعار والكثبان والواحات ونهر الماء والشلال والأعراس والنايات وأنواع السلالات، أياد أعطت الخيرات لكن لم تقل هات، وأبلت في وغى العرفان أهدتنا العلامات، فكم أحصي وكم أحصي الذي يحيا ومن مات، أنا عندي من التاريخ أسماء لها شان، توزيروس ونبتيس وفي تقيوس بنيان، أمازيغ وفينيق وأعراب ورومان، جريد ألهم التاريخ بل قد صار عنوان، وفي الديجور مشكات وقطب في المدارات وفانوس المنارات وفصل في الحضارات ونجم في المسارات، أنا يا سادتي ركن من الخضراء حساس وكلي في الحلاوات، أليس التمر من أصل الحلاوات؟ أليس الشعر من تلك الحلاوات؟ أليس الوجد من أحلى الحلاوات؟ الله.